السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خالد من جنوب افريقيا، مواطن جزائري. الرسالة هذه تاعي الحكومة والوزراء و monsieur le président تاعنا، ان شاء الله بربي تدخلوا في القضية هذه تاع حمزة بن دلاج، والله يطلق سراحه ان شاء الله من يدين هذا الكهيون الصهيوني هذا، والله يعطيكم الخير و essayez باش توقفوا في القضية هذه. اسيدي ما ندوش حقنا، غير سلكونا هذا الولد هذا، الله يعطيه الخير، ما شاء الله عليه. على بالنا بلي الاعلام زاد عليه الضغوطات عليه، باللي كاين صوالح ما دارهمش وما نقدروش نعرفوا باش، parce que باش ما تكونش كيما نقولوا باش ما جاو حكموه صافي، normalement راهي كاينه قضيه. المهم essayez، هذا مواطن كما قال لك حقوق الشعب، هذا هو زعما. essayez باش في هذه اللحظة باش تدخلوا في هذا، ان شاء الله بربي باش تدخلوا في هذه القضيه. ونطلب من كل جزائري يعاوننا بالفيديو، واللي عنده فيسبوك يدير photo de profil تاعه. essayez باش نزلزلوا هذا الفيسبوك هذا ب les photos تاعه. ان شاء الله بربي رانا معاه. والعائلة تاعه انجبتي راجل عظيم ما شاء الله عليه، دار حاجة اللي ما دارهاش واحد، زعما دار حاجة واللي عاون بها غير الفايدة من راح لفلسطين وعاون، وهضرت عليه قنوات وصحافه في بعض العالم. بارك الله فيكم monsieur le président سلال، وزارة الحكومة، هذا القضيات كاع ان شاء الله بربي تاعه تفروها. وبارك الله فيكم الشعب الجزائري، عاوننا ب les vidéos تاعكم. هذا خونا الجزائري عاون جزائري، وبارك الله فيكم. شكرا جزيلا. خالد الكوافير، جنوب افريقيا، تحية الجزائر.